اذكر لك رواية هواية جميلة. نعم. هواية جميلة، اسمعوها شباب في ليل لطيف وقعده، اسمعوها. موسى كان يكلم الله، لذلك يسمى كليم الله، الله يكلمه. في اليوم قال له، راح موسى الى ميقات ربه، راح يعبد الله، فرب العالمين قال له: يا موسى اذا جئتني، اسمعوا جيدا رجاء، اسمعوا، وايد جميلة هاي في الصميم. اذا جئتني فأتي، اسمعوا جيدا، فأتي بخلق هو ادون منك. جيب لي فد شيء اللي انت احسن منه، اللي انت احسن منه، يعني جيب لي واحد هو اقل منك. أقل منك. اقل منك، ادون منك. يقول الحديث الشريف انه احنا موسى راح افتار، المن يجيب، من ياتي؟ شاف واحد من بني اسرائيل، قال يمكن هذا قلبه اطيب من قلبي وكذا، انا شو اخذه؟ اقول يا ربي انا احسن من عنده. راح ما ادري شنو منا شاف طفل، قال هذا الطفل ما مكلف شرعا، هذا قد يكون انزه مني، انا مكلف. على اي حال حدث نفسه موسى على انه ما لقى احد. في طريقه الى الله، يعني في طريقه الى ميقات ربه. فشاف فرد كلب، عفوا اللفظة جبتها بعمدا. رأى كلبا أجربا، رأى كلبا أجربا، أجرب. يعني الدود وكذا ووسخ وتعبان وشي وضعه ما ادري شلون. قال خو انا بعد احسن من هالكلب هذا، هذا كلب نجس وكذا، فانا اشرف منه. فكان في باله ان ياخذ الكلب، ان يقول يا رب اني افضل من هذا. بعدين موسى قال بس انا اخذ هالكلب، هسه هذا الكلب على اي حال كلب لا مكلف بتكليف، لا عنده مسؤولية، لا عنده واجبات وكذا والله يحاسب عليها، كلب غير مكلف. هسه انا مكلف برسالة، يمكن مقصر يمكن ما مقصر، هسه انا شو مورطني اخذ وياي الكلب؟ فتركه. وذهب الى ميقات ربه. تسمعون شباب؟ ذهب الى ميقات ربه، فقال الله له: يا موسى ألم تأتي بأحد دونك؟ ما شفت واحد جبته؟ قال: يا رب لم أرى أحدا دوني، أنا أشوف نفسي أدون المخلوقات. الله. أنا أشوف نفسي أقل المخلوقات. وهذا موسى كليم الله. وهذا موسى. فرب العالمين ايش قال له؟ قال له: وعزتي وجلالي لو أتيت بذلك الكلب الأجرب لمحوت اسمك من ديوان النبوة. الله. ذاك الكلب لو جايبه مسحت اسمك، أنت مو أهل أن تكون نبيا. شوفوا درس عظيم، أنه يا إخوان دائما حسس نفسك أنت مو أفضل من غيرك، أنت مو أفضل من غيرك. شنو؟